ندرس في الجامعات، الفجوة الكبيرة ما بين المناهج اللي موجودة في الجامعات وعدم تدرجها والاساليب اللي بتدرس فيها، بتخلي الناس تطلع 4 سنوات تدرس في الجامعة، تطلع بس في شهادة، فقط شهادة، بتجيب لك شهادة كرتونة تفرح فيها. هسه بنحكي عن اهمية الشهادة، الشهادة مهمة وبس، لكنها مش عائق، تمام.